سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم نهار جديد اليوم وجايبين ثاني حاجة جديده. كما كتعرفوا حنا حلينا المحل اليوم، جايبين الحرشه تباعت منا وحيده، جايبين عاوتاني القرص بجنجلان والكوك، جايبين المسمن، جايبين المربع، وجايبين الداير والبطبوط، والحمد لله غاديين بشوية بشويه. دابا مع الشميشه كاين الزنقة تبارك الله مروجه وكلشي، مع الشميشه باقيين جامعين داكشي في الجنب، انا ان شاء الله ما يصايبوا الباش. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كنتمناو منكم غير تشجعونا وتبارطاجيو وديروا لنا متابعه و like، شجعوا لينا المحتوى ديالنا، شي حاجة نقية، حنا ما دايرين حتى شي حاجة اللي تافهة ولا شي حاجة. وكنتمنى يا ربي تعجبكم المحتوى ديالنا، وما تنساوش تبارطاجيو معاكم وتخليو لينا شي تعليق محفز وتقولوا لينا واش داكشي مزيان ولا ماشي مزيان، وهادشي كيفاش كيبان لكم نتوما. نتوما الا ساعدتونا وقلتوا لينا داكشي كيفاش كيبان لكم، اكيد حتى حنا غنزيدوا القدام. ايوا المهم السلام عليكم الكبيدات، تنتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.